النورس طائر جميل يخبل. قررت اصير نورس واعبر الشارع، اجناحي تكسرت وما اقدر اطير، اريد اروح لل side الثاني للدكتور حتى يعالجني. وهنا انا خفت لا اعبر خطوة بعد خطوة لا تضربني السيارة. هنا توترت، اجا باللوري، والمشكلة صحيت وطلعت انا حلمان. رجعت اطير واشوف جناحاتي كلش حلوة وكلش كبيرة. وهنا انا ظليت اشمر رمان على السيارات، ورحت دا ادور وين هذا باللوري اللي دعمني بالحلم. رحت لل side السريع ودا ادور. المهم ظليت اشمر رمان ومتفجرات على السيارات، بس الشكل كلش حلو. اول مرة اشوف من يقول لك الدنيا تمطر عقاريق، هالمرة قمت امطر لهم قنابل واجا بالسيارة هذا نفس اللوري، لكن انهزم وقلت خل انتظر بلكي واحد يفوت ثاني. رحت لل side الثاني اشوف اثنين فاتوا، ابو الباص طلع قبال، والمشكلة الشمس تضرب براسي، بس كلش حلو. هنا أنا قمت 1 2 3 1 2 3. الله ايش قد شعور حلو التفجير. اريد بس اوصل واقف ال side. هنا انا نزلت شوية شوية مثل ما تشوفون، وي فجرت. اجى هذا باللوري، هذا باللوري، اجى هذا باللوري، وهنا انا مثل.